مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم طريقة تعبئة أو إرسال تعبئة لأي شخص من حساب CIH، ولكن قبل ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودابا غادي نبداو في الشرح التطبيقي. أول حاجة كتدخلوا لحساب CIH، من موراها كتدخلوا كلمة السر، من بعد كتضغطوا على ولوج، وهنا كتبان معكم الواجهة الرئيسية ديال التطبيق، وكتجيو للخيار ديال تعبئة الرصيد. من بعد ما كتضغطوا على هذا الخيار كتبان معكم هذه الواجهة، ومن بعد كتضغطوا على قائمة مقدمي الخدمات. من بعد هنا كيبان معكم كتختاروا نتوما شنو بغيتو، اتصالات المغرب ولا اورانج ولا انوي. انا غادي نختار اتصالات المغرب. من بعد هنايا كتجيو كتضغطوا على هذا المربع، اما كتكتبوا الرقم ديال داك الشخص او الرقم ديال الهاتف ديالكم، او الا درتوا ليه copier coller خصكم ضروري انكم تضغطوا وتحيدوا ديك 212 وديروا في بلاصتها 0، وبهكا غادي يخدم معكم هذا الرقم. من بعد كتختاروا التعبئه اللي بغيتو، 10 دراهم، 20، كاين حتى 300 درهم. من بعد الا بغيتو ديروا اضافه الى المفضلات، الا ما بغيتوش كديروا التالي، وهنا كتختاروا النجمة اللي بغيتو، نجمه 1 2 3 اولا 5. انا غادي ندير pass جوال انترنت نجمه 3. من موراها كتضغطوا على التالي. من بعد ما كتضغطوا على التالي كتبان معكم هاد الواجهة هادي باش تاكدوا العملية، كتضغطوا على التاكيد. الا بغيتو تبدلوا شي حاجة كديروا السابق باش تبدلوا، الا بغيتو تبدلوا شي حاجة في التعبئه. من بعد ما كديروا التاكيد كتدخلوا الرمز السري باش تاكدوا العملية، ومن موراها كتبان معكم هاد الواجهة وكديروا التاكيد. من بعد ما كديروا التاكيد كتستناو شوية، وهنا كيخرج لكم البيانات كلها اللي درتو بها ال recharge ديالكم. وإلا بغيتو ديروا خروج او الا بغيتو ديروا تطلبوا ال reçu، يعني كتضغطوا على Google Drive، وهنا كيخرج لكم واحد الوثيقة فيها يعني شحال عبأتو والمعلومات الخاصة بهاد العملية اللي درتو في حساب CIH. يمكن لكم تحتفظوا بها او لا تصيفطوها للشخص اللي قمتوا بالتعبئه ليه داك المبلغ، تصيفطوا ليه هاد ال reçu هذا. وهادشي اللي كان في هاد الفيديو، بغيت فقط نشارك معكم هاد المعلومات كيفاش تشارجي الحساب ديالكم او حساب شخص اخر من تطبيق CIH بطريقة سهلة جدا. وهادشي اللي كان في هاد الفيديو، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.